اللي يقول غير طلع لك الطوندوس. يا سي احمد، انت غنخليها لكم ونحيدها. السلام عليكم، ونتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. مرحبا بكم معايا فيديو جديد. اليوم لا يا سيدي جبت لكم واحد الطبق اللي اغلبية الناس كيقولوا ما كتجينيش الدغميره زوينة وكيجيني الدجاج ما بنينش. فتبعي معايا يا اختي هاد الفيديو تبعي معايا هاد الفيديو وشوفي لي الدجاج كيفاش كيجي والبنه، وجربيه وردي عليا الخبر. بسم الله. دابا هنايا شحال عندنا ديال تقريبا ديال الدجاج؟ ثلاثة دجاجات، كل طير فيه 2 كيلو ونص بوليته بلا مذبوح مثلا فيه 2 كيلو ونص. فيه 2 كيلو ونص. راه كبير ها انت. حنايا حيدنا ليه حنايا الجلده. حيدت ليه الجلدة، قلت حتى غادا نطيبو طياب عادي، ماشي غادا نطيبو بالدغميره وداك الشيء، ولكن طياب عادي. مليحة وخرقوم هرق وبزار، البزار، شو قلت، زعفران كنحطو فوق هذيك كي سخن. نسخن، شو نديرو، سكينجبير وهذه بسيبيسه وكنور. كنور هذه. بسيبيسه كان حتى كنشدها كنرمها حتى هي في ديك وكندقها في المهرس تاع النحاس. في المهرس تاع النحاس ها هو عاد. وشحال كيعجبني انا. جايبه. ثقيله. لا ما انت انا قلت لك جايبه ليا تونسية عايدة صاحبتي، جايبه ليا من تونس. وهنايا الربيع. المروزيه تاع الدجاج هي نسيتها، غنجيب حتى هي المروزيه تاع الدجاج، هاي ديال الدجاج. دابا كنزيد عليها بسيبيسه كندوك وصافي. وغادي هنا الثومه. الثومه والربيع، الثومه على حسب باش تحيد لك الزفوريه، راه ما كتخدريش بيها. انا العطريه كاع ما كنقوي، ها انت غادي تشوفي كاع ما كنقوي، يعني العطريه الخرقوم هاك. تقريبا واحد جوج معالق هاد العطريه هادي ديال طوزان اللي كتجيبيها لينا انت من فيرونا. دابا قليل في العط نجيب العطريه من المغرب. صراحة العطريه. هذا تا هو زعفران حر، جابتو لنا واحد السيده، جاب واحد السيد كيبيعو، جابو بثمانه باش. زوين هذا، انا خديت منه زوين، البنه ديالته زوينه. والبزار تا هو. هنا العطريه ديال هنا ما كنقووش منها. سكينجبير حتى صافي. وسكينجبير كاين في طوزان وكاين اللي كيكون صفر بزاف وكاين لا، على حساب الجنيه. على حساب الجنيه دابا بحال القمح. كنشوفوا انا وكنقول واش بحال بحال ولا مختلفين ولا لا، وصدقت جبت هذا وجبت هذا. لا، على حساب الجنيه، على حساب هذه المروزيه تاع المروزيه ديال الدجاج. صافي. وكنور حتى كنديرو هذه حتى هي حتى كندير صافي، وكندير شوية الماء صافي ونخلط. السمنة تا هو غنديرو صافي. السمنة حاجة درتو ولا درتو في الاول مع الربيع والثومه صافي. بدي عطريتي انا كندير طياب والدينا، طياب الاولين ما كنبقى. ولكن راه كيجي زوين، كيجي زوين. وخسارة. طياب، شوف الطيابه عندنا، طيبناه البارح. طيبناه صاين. طيبناه صاين محمر، وقلت لها شوفي غنعاودو نديروه وغنشاركوه مع الناس اللي في اليوتيوب. صراحة كيجي زوين ووصفه ساهله وبنين. انا شكون اللي كتعرف طيب عندنا الدجاج بزاف؟ هي بهيجه. لا لا، كيجي زوين، كيجي زوين. طيب ولا الدجاج. انا الدجاج كيعجبني من عندك، كيجي زوين. وبالكسكسو. بالتفايه. كيجي يضحك طياباتو طياباتو شكروا عليا. واحد الخطرة كنت جاية عندهم انا، قلت لها بهيجه ما ديري حتى حاجه، ديري لنا اختي غير كسكسو بالتفايه صافي. لا خاطر انا ما كانش عندي ما كنديروش. يعني اللي كيبغيه راه يديرو، اللي ما يبغيش راه ما يديروش. الطياب ديالنا العادي وصافي وكيدار. وهنا باش تعرفوا راه زوين، كاين اللي كيشرملو في الليل ويطيب عاد يطيبو. هي لا، هذيك الساعة كتشرملو كطيبو، والماكله ديالته راه ما شاء الله كتجي زوينة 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 بزاف. انا منين نقول بنينه بنينه. وبالنسبة للبسيبيسه اللي ما يعرفهاش، ها هي كتكون بحال هكا، شفتوا؟ حتى انا جايبه منها، كنسخنوها واحد شوية عاد كندقوها. ندير حتى هو. شي دغيا كيدير الزيت ما ديري حتى ولا من بعد. بلاتي نديرو هو البصله بشوية نصيبو الدغميره. خلاتها حنان. ريحانة. حتى انا ريحانة. ريحانة زاد على الدجاج بالدغميره. تخميره. تغمير تغميره تغميره. الفخاد دغيا كيطيب. ندير هنايا وندير الصدر. وهنايا عرفتي قالت لك الدجاج اللي بغيتي ما يتسلخش، لا ما الجلدة ما طيرش ليه. من اللي ترقديه في العطريه. ديري ليه الماء سخون. مسخون. شوفي دابا جربي دوك اللوبلي اللي كديري من الماء بارد كيتملخوا، ودابا الماء من الغليه كتزيدي دوك الطيور الاخرين الا كان عندك كثير شوية كتحيدهم الجلدة ولا لا؟ بصح. الا ما كتحيدش. حتى يدخل فيه الطياب واحد شوية عاد دير البصله ودير الزيت. صافي البصله زيت العود زيت مخلطين وصافي. بسم الله شي درنا. هاد دغيا كيطيبوا خليهم صاينين الدراري حيت الدراري كيبغيو الفخوم. حيت شتي ريحه دابا شتي ريحتها بنينه. ما كاين لا سر ولا بر. طياب والدينا الاولين هو الطياب اللي كنعرفو. بصح. البصله دابا درتوك صافي نبدا نزيد في الدجاج الفوق. تقريبا شحال ديال البصله؟ ماشي لا ثلاثة دجاجات شي داك شي كيلو ونص. كيلو ونص حتى 2 كيلو حتى صغات ديك البصله باش طيب صافي. تهبطيها لتحت والزيت كاس ديال الزيت. على حساب هنا البصله ديال هنا لا دغيا كطيب باش خليتيها هي الاخر دغيا. وغير كتقرد راه ما كطحنهاش. لا. كتطحن كتطلق الماء بزاف. تلقى الماء بلا حاجة تغادي ما تجي كاع مدغمره. انا قلت لك كندير ما كديريش. بحيد الدجاج وهذه البصله دابا كتاخذ في اللون ديالها. ها درتي فيها معلقه ديال العسل. معلقه تاع العسل صافية. البصله حلوة معلقه ما عمرتهاش بغيتها باش تاخذ اللون. العسل حر ماشي العسل حر شاري جيبو خوك حر ماشي عاد مولاي صافي ولا الدجاج هنايا. حتى من بعد ندهنو شوية الزيت وندخلو للفران.